سلام اخواني اخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناه حلوياتنا والفاسيه مع وصفه جديده وفيديو جديد. اليوم غادي نحضروا واحد الكيكه اللي كتجي فنه ديال تحمير هاد الوجه بواحد الكريمات الشكلاط اللي كتجي غزاله، وواحد الصوص اللي كتجي فنه ولذيذه. كنتمنى تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر، الفرجه ممتعه. ودابا غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. كنحتاجو 4 البيضات اللي يكونوا متوسطين درجه حراره المطبخ، وكاس سنيده، كاس الزيت، كاس الحليب، واحد ساشيه د الفاني، 2 خمارات، قبصه د الملح والدقيق على حسب الخليط. غادي نقول لكم شحال احتاجت لي. انا درت 4 البيضات في شاشه عندي متوسطين، نتوما الا كانوا كبار ديروا 3 صافي. المهم هكا كنديروهم في خلاط كهربائي ولا هكا بخلاط يدوي عادي كما بغيتو. نضيفو البيض وكاس سكر سنيده، العباره بالكاس العنبه وساشيه د الفاني، كنخلطوهم بحال هكا مزيان. كنضيفو كاس الزيت وكاس الحليب اللي دفيتو شويه. المهم الا كنتو اول مره كتزوروا القناه ديالي ما تنساوش ديروا لايك للفيديو واشتراك وتفعلوا الجرس هكا باش يوصلكم الجديد ديالي، وتخليو لي كومونتير تحفيزي زوين. كما كتشوفوا كنزيدو قشور ديال الحامض، قبصه الملح على داك الخليط، وكنخلطو مزيان هكا وكنكبوه في شي جبانيه كيف كتشوفوا. دابا نبداو نضيفو الدقيق. كنضيفو دابا ضفنا كاس الدقيق خاص بالحلويات، و2 ساشيات الخماره من فئه 8 غرام مجموع 16. المهم ضروري نغربلو الخماره والدقيق هكا باش ما يسهل علينا نخلطوهم. كنبقاو نخلطو، كنستمرو هكا. كنبغي نشكر الناس اللي كيخليو لي تعاليق زوينه بزاف، كنشكرهم. واللي اشتركوا معايا كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، واللي مازال ما اشتركوش تما مرحبا بهم. كنتمنى تشرفوني في القناه ديالي. الا عجبكم المحتوى بطبيعه الحال اللي كنقدم. المهم كنخلطو بحال هكا شويه بشويه. كما كتشوفوا راني ضفت الكاس الثاني ديال الدقيق. ودابا ضفت النص. المهم هاد الخليط الكيكه كيمشي لي فيه هكاك
شي 3 د الكيسان، قل شي شويه. وانتم على حساب البيض وعلى حساب الدقيق، كاين اللي كيتشرب وكاين اللي كيكون ما كيتشربش. المهم الكيكه ما تكونش خفيفه وما تكونش ثقيله بزاف كما غتشوفوا دابا. هنا جاتني مازال خفيفه شويه، زدت شويه. هانتي كما كتشوفوا ما تكونش ثقيله وما تكونش خفيفه. كناخدو مول عادي كما بغيتو مربع ولا كما بغيتو. انا خديتو دائري كندهنو هنا زدت شويه ديال الطحين. المهم مشات لي فيها شي 3 د الكيسان. وانتوما راني قلتلكم على حساب عينكم ميزانكم، حيتاش البيض انا قلتلكم عندي صغير. كاين البيض اللي كيكون كبير، المهم على حساب اللي درتو نتوما. والدقيق كاين اللي كيتشرب وكاين اللي لا. المهم هكا واخا عطيتكم المقادير شحال احتاجت ليه، ضروري عينكم ميزانكم. المهم كما شفتوا كندهنوا اللاطه بالزبده ونرشوها بالدقيق، نضيفو الخليط هاكم بحال هكا. كنشعلو الفران كيسخن واحد شويه ماشي بزاف، ونقلو عليه حتى الاخر ونديرو الكيكه طيب. هكا كتخليوها حتى كتشمو الريحه ديالها. ملي كتخرجوها تشوفوها تحمرات، خدوا واحد الكلوردون ولا موس وخشيوه فيها. الا طلع ناشف راه طايبه، طلع فيه العجينه راه مزاله. المهم هذه الكريمه راني حضرتها معكم شحال من مره، ما بغيتش عاد نطول عليكم الفيديو. هنا درت نص لتر د الحليب، 3 د المعالق اما الدقيق ولا د المايزينا ولا كريم باتيسير، و3 د المعالق السكر سنيده، واحد الساشيه د الكاكاو. خلط داكشي مزيان حتى كيذوب ولا صفيوه، وكتردوها طيب على عافيه مهيله حتى كتعقد. وبعد ما كتعقد كما شفتوا كنضيف لها معلقه الزبده وواحد 10 ولا 12 ديال قطع الشكلاط. ولا بغيتو كتعجبكم نكهه القهوه ديروا واحد الساشيه د نسكافي. هاد الكريمه كتجي لذيذه واعره. هادي هي اللي غنعمرو بها الكيكه ديالنا. بعد ما كتبرد الكيكه ديالنا نزينوها. الكريمه كنضيفوها سخونه. المهم كنقطعو بحال هكا الكيكه ديالنا على جوج ونضيفو لها الكريمه. كريمه ساهله واقتصاديه وكتجي لذيذه في نفس الوقت. اصلا هاد الكيكه ساهله ما فيها لا تعقيدات ولا حتى شي حاجه. كنضيفو داك الكريمه كامله اللي درنا هكا بشويه. المهم الا بغيتو نتوما تسقيو الكيكه ديالكم يمكن لكم تسقيوها بالماء بالسيرو بالسكر والماء ولا الحليب ولا اللي بغيتو. انا ما سقيتهاش صافي اكتفيت بالكريمه صافي. لي هذاك جوج بالكيكه
من الفوق، قادوها مزيان بحال هكا. هذا دانون ديال الكراميل، ضفت له 10 ديال مربعات الشكلاط ابيض وذوبته في حمام مريم بحال هكا كما كتشوفوا. هاد الصوص كتجي غزاله حتى هي، كتجي لذيذه واعره، وكنكبو هكا على الكيكه. كتجيب المذاق الشكلاط والكراميل، وهاد المذاقات كيتواتاو مع بعضياتهم، كتجي واعره. المهم كندوبو شويه الشكلاط كحل باش كنزينو، كنضيفو خطوط مقطع ديال التزيين بخطوط الشكلاط تحدف لي. المهم كنضيفو داك لاصوص كيما قلت لكم كله هكا باش كينزل مع الجناب، كنديرو خطوط ديال الشكلاط، كناخدو سكين ولا كوردون بحال هكا وكنبداو ماشيين راجعين بحال هكا. ودغيا بزربة حيتاش دابا بحال بارد دغيا الشكلاط راه دغيا كيجمد. المهم واحد الكيكه اللي كتجي زوينه بزاف ولذيذه، واكيد وليداتكم غيفرحوا بها ولا ديالكم ولا اللي اكيد غادي تعجبهم. هنا خديت الكوك حمرته شويه وزينت به الجوانب بحال هكا. بغيتو فيغميسيل ولا اللي بغيتو، ولا لوز ولا كاوكاو اللي بغيتو. المهم تزيين كيبقى على حساب اللي بغيتو نتوما، ماشي شرط ديرو داكشي اللي درت. المهم كنتمنى الكيكه تعجبكم وتجربوها، اكيد الا جربتوها غادي تعجبكم. المهم الا عجبتكم الكيكه ما تنساونيش من اللايك واشتراك في القناه وتفعيل الجرس هكا باش يوصل معكم الجديد ديالي كله كما كتشوفوا. المهم خليوها تبرد حيتاش انا ولادي ما خلاوهاش تتبرد. يلا ساليتها صافي، مازال الكريمه ما جدتش في راسها، نتوما خليوها تتبرد. ودابا وصلنا لنهايه الحلقه.